Moteur 406 HDI. ديبيت متر هو مقياس الهواء، هو الذي يخبر الكمبيوتر بكمية الأكسجين الداخلة ليقوم بضخ كمية الوقود المناسبة للمحرك. عند تعطله تظهر أعراض واضحة: فقدان شديد لعزم السيارة، خروج دخان أسود كثيف، وتقطيع في دوران المحرك. كيف نكشفه؟ انزع فيشة الديبي متر وجرب السيارة. إذا تحسن السحب أو بقي كما هو فالخلل منه حتما. نزع الشك عن الأسلاك. قد تكون الأسلاك هي المشكل الحقيقي. لنزع الشك سنتعلم في هذا الدرس كيفية فحص أسلاكه الخمسة الخاصة بكمبيوتر واحدا تلو الآخر حسب مخطط برنامج Tolerance Data. فيشة الديبي متر لنظام بوش EDC 15C توين ترقم من 1 إلى 6، وهذا هو على برنامج هينز برو. يحمل الرقم 31 باسم ماس اير فلو 100. أولاً، جهد التغذية عند القطب رقم 2 يجب أن يكون بقيمة 12 فولت. ثانياً، جهد التغذية عند القطب رقم 1 يجب أن تكون قيمته 5 فولت بشرط أن يكون الموصل مفصولاً. ثالثاً، جهد المخرج عند القطب رقم 5. هذا الجهد متغير ويجب أن يتراوح بين 0 و5 فولت، حيث يرتفع تلقائياً كلما زاد تدفق الهواء داخل المحرك. رابعاً، قيمة المقاومة بين القطبين 1 و3 يجب أن تتراوح بين 1900 إلى 3000 أوم عند درجة حرارة 20 مئوية. أولاً، الخيط رقم 1 هو خيط إشارة حرارة الهواء، ويذهب مباشرة إلى البن رقم 11 في الكالكوليتور. الخيط رقم 1 سليم تماما وموصول. الخيط رقم 2، هذا السلك يتصل مباشرة بالقطب 69 في الكمبيوتر، كما أنه يلتقي مع علبة التسخين ليتوجه معا إلى موجب التغذية عبر المنصهر رقم 24. حسناً، إنه سليم. والآن للمتابعة، نترك دبوس الملتيمتر ثابتاً على نفس القطب رقم 2. بعد ذلك نقوم بفحص الاستمرارية إلى المنصهر رقم 24 للتأكد من أن السلك متصل وليس به أي قطع. جيد، إنه سليم أيضاً. رقم 3 على المخطط الروسي الشائع لا يتطابق مع هذه السيارة فيما يخص القطب رقم 3، حيث يذكر أنه متصل بسالب هيكل السيارة ماس شاسي، وهذا خطأ. نعم، لا توجد إشارة. لذلك سنتبع مخطط برنامج Tolerance Data الأكثر دقة. كما نرى هنا في المخطط، فإن القطب رقم 3 متصل مباشرة بالقطب رقم 6 لمستشعر تدفق الهواء، ويلتقيان معا في خط مشترك، حيث يرتبط أيضا بمستشعر حرارة المازوت ودواسة السرعة، ليتوجهوا جميعا في النهاية إلى القطب رقم 22 في كمبيوتر السيارة. بين رقم 6 مع بين رقم 3 من نفس الفيشة. وهذه فيشة دواسة السرعة إلى بين رقم 4. إلى فيشة عقل السيارة بين رقم 22.
إلى كذلك فيشة حساس درجة حرارة المازوت. أما بالنسبة للقطب رقم 5 فإنه يتصل مباشرة بالقطب رقم 13 في كمبيوتر السيارة. وفي الختام نشكركم على حسن المتابعة، ونلتقي في فيديو تعليمي آخر قريبا إن شاء الله، في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.